طيب احمد بقول شيء مره مهم. إيش هو؟ هل يجوز اكل قطوه؟ لا طبعا، مش اكيد ان هذا مش ما وش يا عم؟ يا ولد وش ذا؟ طيب هل يجوز اكل الخفاش؟ تخيل انك تحط لي خفاش. جاوب على السؤال. ما ادري، ما يجوز. لا لا ما يجوز. ما يجوز، كل الطيور جائز اكلها الا الخفاش. اذكر. كذاب، والله انك كذاب، اقسم بالله اني اتحدى امك. وش ذا خفاش اللي ما عنده؟ لا خفاش فار. لا فار. يا عيال وش ذا؟ لا صدق ريان يقول له فار. ريان دائما صادق. وش ذا؟ فار.